السلام عليكم. شوف شوف على طوير، شوفوا على طوير كيحمق، طاير على عصفور. لا الا ما قدراش نقرب من عنده، قربت لكم شفتوا. لا اله الا الله محمد رسول الله. جا الربيع وجات تحف. هذه واحد الحديقة كبيرة كبيرة. لا اله الا الله محمد رسول الله. خاصنيش نتحرك، اذا تحركت غيطير. ما شاء الله، الله اكبر. نزل كياكل. الناس هنا كينزلوا البيبا، كينزلوا. ما شاء الله. السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ على خير، صحة لاباس، وليداتكم والاهل والاحباب والاصدقاء كاملين. نتمنى الله سبحانه وتعالى تكونوا على خير وبخير. انا غنتحرك وهو غادي يطير ما شاء الله. لا هاد الناس الكبارين ولا هاد الصغارين. ها هو طار، طار طلع في الشجرة، ها هو في الشجرة. حديقة الناس كبارين الناس صغارين. ان شاء الله حديقة فنة. دابا يوم الربيع صافي انتهينا. دابا ما كاين لا شتوى ولا حتى حاجة ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما عندنا ما نعملو، اللي عطا الله هو هذا. الناس كيجيو هنا يسترحوا ويتمشاو. هذه راه هي شبر النص في هذا في مدريد، هاد الحديقة. اشوف شفتوا. انا غنحاول نزيد نتمشى. يعملون هذه سبيلة يعملوها حتى الحيوانات، كي بصراحة كيعطفوا على الحيوان. هانتوما كتشوفوا ها. منهم كيشربوا من الناس هاد الحنفية، منهم كيعملوها للحيوان. هانتوما تشوفوا هاد الساقية ماشية هيدا. هنا هاد الاماكن كاملين ديال الرياضة. راه كنت زيت لهيه غادي نوريكم اماكن ديال الرياضة، خليها حتى لاخر الاسبوع ان شاء الله. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى نكون مزيانه ونجي في داك الصباح اللي ما كتكونش الدنيا عامرة، وغادي نصور لكم اذا كتب. دابا هذا جا في يدي هنايا، قلت ارانا هي هذه فكيهه هذه. ايوا هادشي اللي كاين. نتمنى من الله سبحانه وتعالى تجوزوا رمضان سعيد ويدخل عليكم بالصحة والعافية والبركة في العمر، ويرحم امواتنا المسلمين، ويرحم الوالدين ديالنا. ما تاكلوش بزاف، حاولوا انكم ما تاكلوش ديك المواكل اللي كيعملوا لكم النساء ديالكم. واحد هذاك راه داكشي كامل ماشي صحي، هذاك الشيء كامل سيرو ماشي صحي. ما تشربوش الحريره بزاف باش ما تكعكعكمش. يعني رمضان صوموا تصحوا، رمضان د الصيام الله سبحانه وتعالى عملو باش نغسلوا الجسم ديالنا من الكوليسترول، من السكر، من الدهون، من كيبقى الدم مهدن، كيبقى ما تاكلوش بزاف. حاولوا انكم تفرقوا ما بين وجبة ووجبه. الانسان يصلي باش يخفف شوية، يخرج يتمشى. دابا الهوا زوين، يخرج الانسان يتمشى. شوف الشجر بداو كينوروا، الانسان يخرج يتمشى باش كيهضم. نطلبوا الله خير سبحانه وتعالى يكمل علينا بالخير ويبلغنا، كيف بلغنا رمضان نخرجوا من هذا رمضان سالمين ناجيين غانمين يا ربي. فهادشي اللي غادي نقول لكم. شوفوا كيف الدنيا كتحمق. شتي عاد بدا كي هذيك الورد، بداو الشجر كيعطيو كيتنوروا. فالله ينور قبور والدينا ويسعدهم دنيا كيف سعدونا في الدنيا، يسعدهم ربي في الآخرة ويوفقنا اللي فيه الخير يا ذو الجلال والإكرام. شوف واحد شي حد عمل شي طير، عمل له الدار ديالو. يلا تفتح لي، ها هو فين تينا، نشوف ها هو عمل له الغصن ديالو، عمل له الدويره ديالو. مع شنو كيقولوا له هاد الطير؟ صديق ديالنا اللي عنده الطيور يقولنا. وربي يوفقنا اللي فيه الخير، ونهاركم سعيد ان شاء الله. نهار الاولي فما داكلوش بزاف، ما تشربوش ديك الحريره اللي هي كتدوخ كتقتل، ما كتخليش الانسان يهاديه يصوم.